اهلا وسهلا كاين البنات الميمات، لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي نلقاكم في هذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيدة. نبداو كلامنا بالصلاة على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، باش البنات نديو الاجر. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم صالحه. الف مرحبا ومرحبا بكم، ومرحبا بالبنات اللي انضموا جدد للقناة. كنقول لكم مرحبا بكم، والقناة نورت بكم، والله يخليكم ليا احلى واروع متتبعين، راكم عزاز وغالين. هنا بديت معكم اختي النهير ديالي من الصباح، فيديو اختي كله طاقة كله حماس. انا كنت جمعت الصالون، جمعت البيت النعاس، جمعت الفريش هنايا ديال ولدي كان كينعس هنايا، ايوا جمعتو لي. مرة كيقول لي فرشي لي في الارض، مرة يقول خلينا ننعس فوق السداري ايوا كل مرة واشنو. ايوا صافي خصكم هنايا غير جمعت غير هنايا جمعت غير الفراش، جمعت هنايا غير الفراش. صدع على خوكم ماما صافي صافي، ما كيخلونيش ندير المونتاج كاع. جمعت هنايا الفراش صافي وشطبت، نفضت غير المخيدات غير نفضه خفيفة صافي، ودوزت الشطابه. درت هنايا غادي نعجن الخبز وكان ما بقاش ليا. المهم انا كنعجن نهار ونهار لا، كيبقى كندير بحساب يومين وعاد كنعجن صافي. هنايا غادي نعجن العجينة مزيان كيف ما كتشوفوا اختي، خصكم خدمة ايديا، ما كاين لا عجانه لا والو، كاين غير ايديا هادلك وارا مدلك. ايوا صافي هنايا بعد ما ساليت العجينة غطيتها خليتها كتخمر. درت هنايا غادي نغسل هنايا هاد الحوت كان جابوا ليا راجلي ديال الطاجين البنات. صافي درت هنايا غادي نباع، كان جابوا ليا البارح ولكن والله البنات ما قدرتش نغسل، صافي غير درتو في الفريكو وخليته. ايوا درت هنايا غادي قلت غادي نغسلو. شوفوا هنا راه كان فيه داك كان مولا حاطو على الربيع جا لاصق فيه حتى الربيع. ايوا صافي هنا غادي نغسلو غير غسله خفيفة صافي، وغادي ندير منه الغدا. بغيت اليوم مشاهدين البنات نديرو واحد الطويجين وغنديرو على الفاخر، ولا البنات مشاهيه قلت نديرو على الفاخر، نبدلو شوية على البوطه. صافي انا كنت حاطه الفاخر كيشعل. دزت هنا بعد ما غسلت الحوت خليته كيتسقطر. دزت هنايا غادي نصاوب الشرموله ديال الحوت. درت الربيع، غندير هنا الثومه، درت غير فص ديال الثومه. نتوما البنات يمكن لكم تكثروا الثومه، انا ما كنبغيهاش بزاف على حساب ال tension وداكشي علاش. درت غير واحد الفريع صافي. غادي ندير ليه العطريه وغنزيد واحد نص، وغنزيد واحد المعلقة ديال العطريه ديال الحوت حتى هي اختكم راه كتدفع العطريه. صافي غندير مليحة، نعصر هنايا واحد شوية ديال الحامض، ايوا ندير واحد نص كاس ديال الماء. راه الماء البنات راه خلطته مع شوية ديال الحامض صافي، غادي نخلطهم مزيان صافي. غندير الحوت ديالي اللي غيتشرمل وغادي نخليه تنمشي نقي الخضرة ونخليه هنايا بلا ما ونشعل الفاخر بلا ما ندير عاد باش نجي نقاد الطويجين صافي. انا بعد ما قطعت الخضرة قطعت البنات اللي غندير غير غنفرش البصله من التحت. والله الا البنات جا عرفت شو كطيبي على الفاخر وكيطيب على المال، والله الا كيجا واحد الطويجين البنات جا يا سلام، والله الا ما شهيتكم فيه. ايوا خاصكم هادشي اللي كاين. قولوا لي البنات كيفاش دوزوا وليداتكم الامتحان، الله يسهل على الجميع يا ربي، والله يفرح جميع الوليدات يا ربي، والله يسر ليهم كاملين يا ربي. وفي هاد الوقيته راه كتكون الخلعة، واخا الواحد كيخدم في الامتحان وداك الشيء كيبقى واش غادي ننجح واش ما غاديش ننجح، كتبقى الخلعة عند الوليدات. الله يسر ليهم يا ربي، والله ينجحهم كاملين يا ربي ان شاء الله، وينجح وليداتنا ووليداتكم. هادشي اللي كاين. والصراحة واخا دوك انا ولدي باقي كيقرا غير في الثالث البنات، والله الا كان وملي كينجح والله الا بحال كنفرح بحال كنقول نهار شي وليدي، كنقول نهار شي وليدي تكبر ان شاء الله وتوصل حتى هي للباك وتنجح ونفرح بك يا ولي، نفرح بك. والله سبحان الله زعما اللي وليداتهم في الباك هذا العام راه الله يحسن العون، حنا كاع امهات يعني كتحسي بيهم، الله يسهل عليهم يا ربي، والله يفرح لكم وليداتكم، والله ينجحهم كاملين ان شاء الله يا ربي. وحتى اللي ما نجحش كنقولوا ليه ان شاء الله خيره في غيره، وانسان ما يستسلمش يكمل يعاود يعطي ما احسن مرة اخرى ان شاء عام اخر ان شاء الله. واخا راك كيضيع لك عام ولكن الخير فيما اختاره الله، وكل حاجة كتمشي بالمكاتب ديالها. والله ييسر لجميع الوليدات، والله يفرح جميع الوليدات. يا اختي بعد ما شعلت الفاخر هنايا دازت راه الهام شوية ديال انا كنصوت عليه كنقول انا ما صدت كنعاوني حتى الزوج ديالي تا هو يساط معايا. صافي بعد ما خبزت الخبز، شوفوا الخبز البنات كي جا، راه جا خفيف البنات. العجينة راه كنطلقها. كنطلقها مزيان. كيقول لي ولدي ناري ماما هاد العجينة كي درتي لها بحال هكايا طلقتيها بزاف. انا كنقول ليه العجينة ما طلقات راه ما كيعجب الخبز، ما كيجيش خفيف من الوسط. صافي الطويجين ديالي ها هو اختي طاب. شوفوا كيفاش جاية البنات، جا منه. هنا راه زدت نخرجوكم معنا باش جابوا لي، راه جابوا لي معطر. الدنيا عارفه زوينة يا البنات، ولا زوينة الدنيا هنايا مزيانه. خرجنا مع اليوم السبت غادي كلشي خارج. غير نتوما كتعاودوا كلشي بخير كاين. شوفوا يا اختي ها نتوما جيناكم معنا باش خرجنا نتوما كيفاش الجو. كنحيو لكم من الروتين ديال الدار وديال الشغل، غادي نخرجوكم معنا باش تبدلوا شوية الجو. هي هاد الجريدة عارفه عامرة اليوم السبت، والله الا عامرة. كاع وحده ديال البلاصة قالت لي كانوا المرجان كيبيعوهم، قالت لي ماما شوفوهم. الحوايج كاينين ما عرفتش يديروا لي. خليكم معايا نشاركو معاكم اي حاجة. هادشي اللي كاين نشاركو معاكم. سعد الدنيا هنايا مشيت تاخد يا ديرك يموت البيت على الكلية. شوف الماء، شوف الماء ديال داك الماء اللي دايرين هنا في الجريدة، قالك نمشيو للماء، قالك نمشيو للماء. باغي تشوف الماء سعد؟ تشوف الماء، تشوف الحوايج اللي باغي تشوف. تشوف الحول ولا تشوف الماء؟ لا بابا. بابا بابا. البنات شحال زوينة اليوم. وهنايا البنات راه خرجناكم معنا كيف ما كتشوفوا. مشينا هنايا دايما شافوا الحواله ديال العيد. الله يصوب الجميع يا البنات. واخا اش غنقول لكم، الغلا الصراحة الله يحسن العون المسكين وصافي هذا العام، والله يسهل على كل واحد يا ربي، والله يوجد لكل واحد ان شاء الله باش يفرح وليداته. هادشي اللي كاين. اش غنقول لكم البنات، والله الحمد لله وصافي هادشي اللي كاين. والله نخليكم البنات مع الفيديو، غادي نقول لكم السلام عليكم، خليت لكم الراحة الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.